السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا lexique, évaluation et consolidation la page 170. غادي نشوفوا la page 170 من الكتاب mes apprentissages en français ديال la 6e année ديال 16. alors غادي نبداو بالتمرين الاول. طلبوا منكم écrit côte à côte les couples d'antonymes. يعني côte à côte. شنو هي côte à côte؟ جنبا لجنب. غادي تعاود تكتبوا جنبا لجنب هاد لي زونتونيم. الوغ شنو هي انتونيم؟ انتونيم هي كلمه والعكس ديالها، يعني الضد ديال الكلمه. قلنا كاين سينونيم هو المرادف، يعني كلمه وكتعطي كلمه بحالها كتشبه ليها، وانتونيم هو العكس ديال الكلمه. غادي نشوفوا الكلمات اللي عطاوكم الكلمه الاولى نوفو. نوفو هي جديد، شي حاجه جديده كنقولوا لها نوفيل او بيان نوفو. نوفو بالنسبه للمذكر ونوفيل بالنسبه للمؤنث. الكلمه الثانيه عندنا بيردغ. اشنا هي بيردغ؟ بيردغ هي كتضيع شي حاجه ولا كتفقد شي حاجه، كتخسر شي حاجه. خسرت مثلا كنقولوا خسرت هي بيردغ. جونتي، جونتي يعني شي واحد ظريف. نوار هي كحل ولا اسود. اوت شي حاجه عاليه. ديبو هي البدايه، لو ديبو البدايه. لونغ، لونغ شي حاجه طويله، كنقولوا لونغ دوري يعني المده الزمنيه طويله. بلون، الوغ بلون هي ابيض. كورت، كورت هي شي حاجه قصيره. من بعد عندكم غانيي. اشنا هي غانيي؟ غانيي هي ربحت. عاوتاني عندنا ميشون. ميشون هي شي واحد اللي كيكون مثلا كيدير شي، كنقولوا شي رير باغ اكزومبل، ولا كيدير شي افعال ما زوينينش كنقولوا كي لي ميشون. ancien، ancien هي قديم. عاد عندي fin، لا fin هي النهايه. وعندي باس، باس هي شي حاجه حاضره. الوغ هاد لي مو هادو اللي عطاونا هنايا غادي نكتبوا كل كلمه والضد ديالها. سي بون. الوغ اول حاجه غادي نبداو بنوفو. نوفو العكس ديال نوفو قلنا جديد هي قديم. الوغ لو كونترير ديال نوفو هي ancien. من بعد الكلمه الثانيه هي perdre. قلنا perdre هي كتربح، والعكس ديال perdre باردون كتخسر، والعكس ديال perdre هي كتربح، هي غاني. سي بون. من بعد عندي جونتي. الوغ جونتي ظريف. ميشون شي واحد اللي كنقولوا شرير ولا كيدير كيدير شي حوايج اللي هما ما زوينينش. نوار، نوار قلنا اسود كحل، العكس ديال الكحل هو البيض بلون. الوغ اوت شي حاجه عاليه، العكس ديالها شي حاجه كي باس. لو ديبو البدايه، العكس ديال لو ديبو هي لا فان. والاخرى عندي لون. الوغ لون شي حاجه طويله، العكس ديالها كور شي حاجه قصيره. الوغ هادو باش تعقلوا عليهم من الاحسن انكم تحفظوهم، حيت il se peut الكلمات من هنا كيتخادوا منهم امتحان. فوالا دابا غادي ندوزو لو دوزيام اكزرسيس. دوزيام اكزرسيس طلبوا منكم de trouver les antonymes des mots suivants. الوغ هنا عطاوكم كلمه وخصكم تجيبوا العكس ديالها من راسكم، يعني خصكم تكونوا عارفينها. عندكم arriver. l'arrivée هي الوصول، والعكس ديال الوصول هو الانطلاقه. الوغ arriver العكس ديالها هو الديبار. تاني حاجه عندي مونتي. مونتي هي كنطلع ولا الصعود، العكس ديال كنطلع هي كنزل. الوغ مونتي لونطونيم ديال مونتي هي ديسوندر. بون شي حاجه زوينه، العكس ديالها موفي. ريش كلكان كي ريش شي واحد اللي لاباس عليه، غني، العكس ديال غني هو فقير. بوفغ كونترير ديال ريش هو بوفغ. maintenant on va passer l'entrée. l'entrée هو الدخول. l'entrée العكس ديال l'entrée هي لا سورتي، الدخول والخروج. alors plus العكس ديالها هو moins. modeste
كنقولوا quelqu'un qui est modeste شي واحد اللي موديست شي واحد متواضع و quelqu'un qui est orgueilleux شي واحد اللي كيكون متكبر ولا متعجرف. alors modeste le contraire ديال le mot modeste هي orgueilleux. près شي حاجه قريبه كنقولوا العكس ديال près هي loin شي حاجه بعيده. ou bien le contraire ديال bien هو mal. c'est bon. alors on passe maintenant laver. alors laver كتغسل ولا كتنظف. الكونترير ديال laver هي salir. salir هي كتوسخ. difficile كنقولوا مثلا هاد التمرين هذا الى difficile صعيب بزاف. لو كونترير ديالو هو facile. الكونترير ديال difficile هو facile. فوالا كوم سا غنكونوا عطينا لي زونتونيم ديال لي مو يعطاوكم. اون باس للتروازيام اكزرسيس. السؤال الثالث ولا التمرين الثالث طلبوا منكم utilise des mots du lexique relatif aux vacances et aux voyages pour compléter les phrases suivantes. عطاوكم 4 ديال لي فراز A B C و D وطلبوا منكم de compléter ou bien utiliser les mots. يعني غادي تستعملوا كلمات اللي عندهم علاقة باللكسيك اللي عندهم علاقة بلي فاكونس لي فواياج اللي عندهم علاقة بالعطلة والسفر. يعني الكلمات اللي غادي تكتبوا خصهم يكون عندهم علاقة بالسفر والعطلة pour compléter les phrases suivantes باش تكملوا les phrases اللي عطاوكم. alors la phrase A avant de voyager يعني قبل ما نسافر. avant هي قبل السفر. اشنو كندير؟ je ma valise je prépare يعني كنوجد ولا كنقاد ولا كنجمع ما فاليز. j'achète اشنو كنشريو؟ mon شي حاجه دو تران. j'achète mon billet de train يعني avant de voyager قبل ما نسافر je prépare ma valise et j'achète mon billet de train. قبل ما نسافر كنوجد لا فاليز ديالي وكنشري لو بيي ديال التران فاش كنسافر. كنتو غتسافروا في الكار كتشريو لو بيي ديال الكار. alors B j'achète كنشري des souvenirs dans des bazars. des souvenirs هما شي دي كادو ديال باش كيتفكروكم الناس. dans des bazars je fais des randonnées à dos de cheval يعني كندير رحلة ولا رحلات بلو cheval. alors c'est avec mes parents يعني مع والديا je pêche des poissons. alors هنا ما عطاكمش pêche عطاكم je شي حاجه des poissons. الاسماك شنو كنديروا الاسماك؟ alors الحوت كنصيدوه. alors والصيد بالفرنسيه هو pêcher. je pêche des poissons et nous baignons dans la mer. عطاكم dans la mer اشنو كنديروا في البحر؟ كنعوموا. alors se baigner nous baignons dans la mer. des nous passons de merveilleuses vacances. voilà كندوزو عطلة زوينة. quatrième question عطاوكم écris 3 phrases où tu emploies le lexique relatif au voyage. يعني غادي تكتب 3 ديال الجمل écris 3 phrases اللي غادي تستعمل فيهم لو ليكسيك الخاص بالسفر. alors انا عطيتكم دي زيكزامبل هنايا ومن الاحسن انكم ديروا لي فراز من عندكم. الا ما قدرتوش تقدروا تستعنوا بهادو اللي كتبت لكم. alors الجمله الاولى mon père a réservé une chambre d'hôtel. mon père هو الوالد ديالي ولا الاب ديالي a réservé la réservation يعني كيحجز une chambre d'hôtel واحد البيت ولا واحد الغرفه في l'hôtel. la deuxième phrase ma mère s'occupe des préparatifs. ma mère الام ديالي s'occupe هي كتكلف des préparatifs يعني كتوجد هي اللي كتكلف بلي بريباراتيف ديال السفر. شنو اللي كنحتاجو؟ faire nos valises هي اللي كتجمع لي فاليز. acheter les billets وهي اللي كتشري التذاكر ولا لي بيي. troisième phrase quand on arrive sur le lieu de vacances on se dirige vers le logement à pied. alors quand on arrive quand ملي كنوصلوا le verbe arriver هو الوصول. ملي كنوصلوا sur le lieu de vacances ملي كنوصلوا المكان اللي غادي ندوزو فيه العطله ديالنا on se dirige vers le logement à pied.
on se dirige. Se diriger هي كنمشيو كنتوجهوا لو لوجمون هو المكان ديال السكن فين غنسكنوا، يعني كنمشيو للمقر ديال السكنه ديالنا برجلينا ابيي. سي بون. الوغ كوم سا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال لا فيديو. جيسبر بيان تكونوا استفدتوا.